اي اكيد، بس احنا لازم يعني ندرس الموضوع يلا نوافق عليه. استاذ، اريد اقول لك على فد خبر. قول. اندار حتى اقول لك. ابنك انخطف. ابني؟ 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 زين ليش خطفوه؟ زين شنو الغاية من اختطاف طفل؟ معقولة صوج حسن اللي بطلته من الدوام؟ الف الحمد لله، ابنك طلع. ألف الحمد لله والشكر، ألف. زين ليش طلع؟ زين من اللي دفع الفدية؟ معقولة لزمه حسن؟ نروح جيب لك فنجان دم اذبحه لوجه الله. ايه اكيد. زين شو اجيب؟ طلي؟ لو دجاجة؟ Cut. زين ليش صح cut؟ معقولة ما مثل الزين؟